امرني حميد، ايش تؤمرني انا حاضر. اريد تنعد شبابنا من الموت، تعم الامن والامان على الشعب العراقي ان شاء الله هيركز معنا. لان شباب جاي والافتيان جاي تموت الدم بارد. اي والله. بس انت تكون تساعد اخواننا المظاهرين. حاضر. ونعم منك. تحياتنا للحواس الامنيه للشرطه يحموني. يا شباب هاي الفيديو وصلوا لعيبوتي كفو وصلوا البرلمان والترع ما ينفتح والناطريه مليانه ترتريه. انا حميد طاعتهم. اي من سماك حميد؟ انا تميت. انت سميت نفسك؟ تميت حميد طاعتهم. اهل بغداد وتالبري طقوا كلها تريد واحنا حصل علينا التردي. يا حلبوتي تنتوين ما تنزل علينا تريد. دعت من الصبح والناس نايمه. بدروه بالله سيدي ما يصير. داروه بالله. شنو الحكي هذا؟ الله. دعت من الصبح والناس نايمه. داروه بالله. ودت روحي صباح الخير، عرفت روحي. هاي ما افتهمتها هاي الجزئية. روحي. ايه. صباح الخير. ايه. عرفت روحي. صح غير انت روحي. تعال من ادوس صباح الخير والناس نايمين. كلها هي طايمه. الله يقولون الله. يقول الله ليش تفتون؟ والله ليش ما يقولون الله؟ ايش تؤمرني حميد؟ ايش تؤمرني انا حاضر. اريد تنعد شبابنا من الموت، تعم الامن والامان على الشعب العراقي. ان شاء الله هيركز معنا. لان شباب جاي والافتيان جاي تموت الدم بارد. اي والله. بس انت تكون تساعد اخواننا المظاهرين. حاضر. ونعم منك ما حطيت هذا. حاضر. اذا جيت من اجل الناصريه اجي عليكم من البيت. بيتكم وين بالناصريه؟ بيتني بالمنصوريه. بالمنصوريه؟ اجيك بالمنصوريه. تعالنا على حد بيتنا. ايه اجيك على انت على ان شاء الله. بس حمايه تكون وياك. حماية شرطة ولا شغل؟ مو بيتنا تعيرون حاشتون. اجيب حماية شرطة ولا شغل؟ ها؟ حماية كيف؟ انا طلعت حماية. والنعم. والنعم. خلينا نصور وياك فيديو نقول الناصرية خذ زلم. السلام عليكم شباب، اليوم نصحح مع السيد الرئيس كلمة ترترية يعني مو التالي قصدت فيها، يعني زلم حطني. ناصرية خذ زلم. حدني. ناصرية ولد الملحة. ولد الملحة الناصرية. متعلم منها السيد الرئيس على راسي. يسلم راسك، سلامي للناصرية واهل الناصرية. سلام للناصرية وسلام للمطهرين. سلام عليهم. الناصرية والمتظاهرين. على عناد مطاطي.